مساء الخير ومساء المحبة، مساء العافية. شلونكم بنات؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة وراحة البال. واليوم رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا اعذرونا على التأخير، كان عندنا ظروف وما قدرت انزل لكم. قبل كل شيء خلونا لايك واشتراك ومشاهدة كاملة خاطر استمر وياكم. تمام حبيباتي؟ ومثل ما شفتوا قعدت من الصبح، لقيت ابويا جاي من السوق. طبعا قعدت بال10 الصبح، اي فحطيت القوري، وبنت اخويا سوت البيضة الها، وبعد كملنا يعني يومي قضيته وياكم، حبيت اشاركنا وياكم. وطبعا مشتاقة لكم كومة كومة بنات، والله العظيم يعني ما ادري. ومنا اشتريت لي جهاز وما اعرف انقل قناتي، فاخذت لاب الموبايلات، وان شاء الله بعد يعني ان شاء الله بعد كم يوم اخذنا لاب الموبايلات وينقل قناة الموبايل الجديد. فهاي هنا بنت اخويا قلت ايش فيك خايفة؟ طق البيضة عدل، فطقت شلون ما كان تريقته. وهاي هنا طبعا لقينا هاي الفلجة ورا امي، قلت لها يما شنو هاي، شنو السالفة، بوقة لو سرقة لو شنو؟ قالت لا يما ابوك خليها نجابة راسي. قلت لها ها، قالت ايه. قلت لها يلا هم نشرتها وين الفيديو؟ قالت بدها طرج. ولك إيه ما طلعتين؟ قلت لها ما يخالف. طبعا حتى نفس شاركتها وياكم وتريقنا والحمد لله والشكر. طبعا هاي جاي اسولف بنت اخويا، انا دوم اكل جبن وشاي، لا اكل بيض ولا هاي، بس بالليل اكل بيضة، يعني هيك بالليل بال9 بال10 على مود الملوحه. وقالوا لي شكو ماكو اخباركم منا. طبعا قربت عمليتي وخايفة كلش كلش خايفة والله العظيم بنات، ما عاد اطلع عدله، اطلع ميته الله اعلم، هذا الشي بيد الله. ويعني ما ادري شو اوصف لكم، جاي اجهز بروحي، حضر بروحي، وان شاء الله فيديو الجاي انزل لكم همه شنو حضرت وشنو تجهزت لعمليتي، لان عمليتي الثلاثاء. حتى ايدي صارت ضعيفة من كثر ال ما ادري اول مرة ورمت، وبعدين فشت جسمي كله من الحمل. فهاي هنا بنات بديت وياكم بالغداء. هواي يسألون يقولوا ليش تسلقين دجاج؟ بنات احنا نسلق الدجاج اهالي ذي قار، اهالي يعني وين ما كان، يعني حسب الرغبة. فاحنا نسلق الدجاجة وننظفها يعني زين كلش، حتى الجلد نذبه ما نحبه يعني، وحسب يعني مثل ما يقولون كل من وطريقته، كل من وعادته. فهاي هنا راح احمس البصل والدهن، وشي اكيد يعني البهارات والتوابل وانواع يعني. طبعا من قوة من تجي لكم جاية مريضة كلش تعبانة بنات، وان شاء الله لا حد اروح للعيادة. تعرفون تم سونار من واخذ اغراض الاحتاجهن تمام. وهو يسألون تقولوا لي بس تجيبين صورينا بنتك، انا اصور لها، اصورنها لكم، بس شنو هو ما اصور وجهها، هذا الشي لا مستحيلات. ما اقدر، فابوها ما يقبل. وانا بكل شي مشاركتها وياكم، كل شي بكل شي. وشي اكيد حطيت النوم البصرة شوية بس يعني، وحطيت هنا الدارسين بنات، الدارسين يسوي ريحة للمرق الدجاج والتمن البشاور او اي تمن، والله العظيم بنات الطعم خرافي. وشي اكيد البتيتة، انا احب البتيتة ويا الدجاج، يعني ما ادري احس البتيتة تطعم للدجاج يعني كلش كلش. انا زوجي كان يسويها محمرة، بس من شافني قال لي كيري ليش تطبخين مرقة صفراء وانا تطبخين الحمراء؟ قلت له لان انا ما احب الحمراء، احب الصفراء. فمن ضاقها تعجب بيها. وهاي هنا كملت المرقة، انا بس اكمل المرقة ارتاح، لان طريقة التمن عندي سهلة سهلة كلش يعني سهلة. وشي اكيد حاطة هذا البيت عن العين بنات، حطينا طبعا عن العين والله العظيم. وهذا الدهن رويتكم وياه لين طلع بالتصوير، هذا طبعا الدهن حاطينه بس للسمك، وقت السمك قلينا شو اسمه، ما ادري نسيت سالفتي، دايخة كلش. التمن الحصة. ينحط له حلاوة، بس ايش قد يصير طيب الحلاوة. فأنا احنا عاداتنا هسه حاليا تمن العادي اللي هو مال الحصة، حلاوة وبصل وبهارات، اللي هي شنو البهارات؟ الدارسين والهيل، وبعد شنو هو، والحبة، مو حبة الحلوة، ولا يمكن كزبرة. أنا ما ايش حطيت يعني من بهارات، نسيتها. بس شنو هو الطعم؟ خرافة خرافة والله العظيم. اي كزبرة، طعم كلش يجنن. وأكثر شي اللي يعطي البهارات الدارسين. وهاي هنا جاي اغسل بالتمن، اغسل بيه ورد لورا، اغسل بيه ورد لورا، يطلع لي هذا البياض. انا اكره هذا البياض، اللي اذا طلعت هذا البياض بنات، هذا البياض كلش وسخ وسخ على حاله. اغسله 6 مرات 7 مرات من نايم من يروح. وشي اكيد يعني بنات العملية انا ما حد يروح وياي، يعني حمواتي مو هنا بالناصرية، ويعني تعرفون بعد بس زوجي ومرت اخويا تبات وياه، لان قالت لي ومرت خالي اللي هي مرت خالي تقضي البنية اللي هي بنتي، يعني ترضعها، يعني تعطيها حليب، يعني بعد شغلات وهاي. اي فانا لا تداريني مرت اخويا، وخالتي اللي هي مرت عمي اجت تروح وياي، بس انكسرت خطية، ما اريدكم تدعوا لها، انكسرت ورمت رجلها، يعني مو انكسرت كسر، لا والله دعمت لها سيارة، السيارة دعمتها قصدي، وخطية ورجلها مرمى. قالت لي ما اقدر اروح وياك بالعملية، وبعد ما ادري. وهنا مثل ما جاي تشوفون حطيت الملح على التاوة، خاطر شنو بنات الدجاج اذا ما سقعت نحط الملح على التاوة وهي تطلع الدجاجة تخبل ملوحية. انا جاية قال لي وزوجي راد بتيتا وشاي، قلت له هذا الغدا جاهز، قال لا رد بتيتا وشاي، قلت له يلا بكيفك. قطعت غدا وطيناها الحمد لله والشكر، تغدينا، بس ما صورت لكم البقية. صادفوا موبايلي اللي هذا جاي اصوره لنا بيكم، لان هذا الموبايل جديد، هذا كلش حلو بنات، يعني تصويره واضح. هناك وهيجي اظل اصور بيه. وهنا مثل ما جاي تشوفون بنات شاركت فرحت وياكم، كسرت قوطيتي طلعت بيها 200,000، فهو لا 210، يعني الزوج تشملها 10. وهنا تفونه وشحنته طبعا عن بالنقطة مشكلة. هنا بنات هذا الموبايل تو طاب جديد، يعني طاب بالشطرة، من اشتريناه قال تو نزل، البارحة نزل عندنا. زوجي تعجبي قال لي كيرطني يا اللي ياخذ موبايلي، قلت له موبايلك عاوي عطال، هو كبير موبايله، قلت له عطل وصلحته ب65 وهسه تريد نهائي، قلت له ابد هذا شنو مستحيلات بنات، تصويره يخبر، الذاكرة مالته 256، يعني قلت له فانا حاستمر بالقناة وهاي، فلهذا السبب لازم يريد موبايل جديد، خاطر شنو هو ايش وقت ما تردن يعني تنزل. فهذا موبايل انا ما يستحمل، هذا حاليا جاي اصور بيه لكم، بس كلش فرحانة، وان شاء الله انزل لكم بيه فيديو. يعني كلش انا حبيته كلش، يعني هذا اللون الرادار زوجي قال لي كثير حلو هذا اللون، قلت له يلا مال بناتي. وخطيه هو ثاني يوم اشترى له هذا الكفر ب5000، هم كلش حلو، بس انا ما عاجبني ما ادري ليش. قلت له يلا مو مشكله، قال يلا هاي هديتي ايدك، قلت له يلا okay. وجاي اسوي بالوجه مال المخاط اوجه بيهن، يعني تونا غسلناهن، وقلت لازم اصور لكم هذا الفيديو مال الموبايل خاطر اشارك فرحتي وياكم. وهنا أنا طبعا بنات كلش فرحانة والله العظيم، وموبايل يعني زين وسعره 210، فكلش يعني عجب زوجي وعجب مرت، يعني هواي هواي يعني حتى اهلي عجبهم، قال والله خوش موبايل كبير يعني. ويعني لسه حد قال لي كذا ليش اشتريت الموبايل؟ بنات انا من عرست لحد هذا اليوم ما مشتريه موبايل جديد، يعني كله مستعمل، او بليلة العرس خذت موبايل زوجي خلاه الي، وبعدين قام يشتري لي موبايل مستعمل، فقلت له يجي يوم راح اشتري موبايل من كد وتعبي، شي اكيد هي الفلوس منه بس ألمن. فالحمد لله والشكر كسرت قطيتي وطلعت بيها 200,000 و10 من عنده. فاشتريته وقلت حنتبذل بيه عادة. والله يعني اكو بيها بنات اذا 200 اشتري بيهن مواعين وهاي، فانا لا عندهم قطية ثانية ان شاء الله راح اكسرها وتطلع لها يجوز 200 250. فراح اشتري غراض لبيتي. اول شي هسه بس اجيبن رأسة، يعني شو الصبح من اجيبه يصير 20 يوم اخذ لي 150 واروح اصور، العفو يا اصور اروح اشتري غراض، اشتري يعني غراض خاصة الي، تمام، الغراض الخاصة اللي بيها انا، يعني ملابس اشكال اشتري وشي اكيد راح اشاركها وياكم. وبعدين من ادير البيت ان شاء الله، بيتي يريد له بعد شهر ان شاء الله، بس يكمل بيتي هم راح اشتري غراض البيتي. الحمد لله والشكر. اللي عنده والرجل هم دليلها دلال، شي اكيد راحت لي ومصير نادرة. فالحمد لله والشكر انا لميت روحي حاليا، يعني شنو تردين تشترينه. ووصلنا لنهاية هذا الفيديو، وراويت لكم التصوير كلش يخبل واضح، وبالعافية علي وبالعافية عليكم. وصلنا لنهاية هذا الفيديو، وتحياتي للجميع، وأحبكم هواية، ومع ألف سلامة.